المشهد الأخير من مسلسل دمعة جحش، الجزء الطايح حظه. حواليك ما اخترت غيري؟ انت عن جد عم تحكي؟ فكر انه حبيبتك رح تغار مني؟ انت بتكون غلطان. شلون مشهد حزين، اكرم الله، حتى اصبع الرجل الكبير دمع. بس عندي ملاحظة على الفيديو، شنو مصوري بنعل الحمام؟ شو مو واضح. بس انا بدي اياك الي، انا بحبك الك. مليت من البنات المتصنعين والبنات اللي بيحطوا مكياج واللي بيعملوا تجميل ليشبهوا بعض. لا، والنوب مال من البنات اللي يسوون عمليات تجميل ويخلن مكياج، عبالكم اذا ابو العراب ترى خمان نتل. بدي اياكي انت، انا بحبك انت يا مروه، بدي اياكي الي بس. الله شاهد، هسه بس اخلص تصوير راح افرمت التليفون زين وارجع انزل البرامج كلهم من جديد، عقوبة علي هيك اجلد ذاتي.